أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك سيدي وعلى أهل بيتك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. غريب يا مظلوم كربلاء، يا ليتنا فيا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. وجه الصباح علي ليل مظلم، وربيع أيامي علي محرم، والليل يشهد لي بأني ساهر إن طاب للناس الرقاد فهوموا. ما خلت أن الدهر من عاداته تروى الكلاب به ويضمل ضيغم، أيقدم الأموي وهو مؤخر، ويؤخر العلوي وهو مقدم، أو مثل ابن فاطمة يبيت مشردا ويزيد في لذاته متنعم. خرج الحسين من المدينة خائفا كخروج موسى خائفا يتكتم، وقد انجلى عن مكة وهو ابنها، وبه تشرفت الحطيم وزمزم، ويضيق الدنيا على ابن محمد حتى تقاذفه الفضاء الأعظم. لم يدر أين يريح بدن ركابه، فكأنما المأوى عليه محرم. لفوا لحسيا نادوه الضعنتم، قوم ارشد بنيتك يا مشيم، رفع راسه ونده يا واسع الباس، خويا قوم بساع طلع اختك يا عباس. هذه الليالي أيضا هي ذكرى خروج الحسين عليه السلام من المدينة ووصوله إلى مكة في مثل هذه الأيام. الحسين عليه السلام يصل في أيام الحج إلى بيت الله الحرام، رفع راسه ونده يا واسع الباس، خويا قوم بساع طلع اختك يا عباس. خويا
خل نضعن قبل ما تسمع الناس، وعلينا يا ابن ابويا الخلق تلتم. قصد عباس نخته وطب عليها، جذب سيفه ووقف ما بين ايديها. والله شالت راسها وشافت وليها، سلم وبوجه زينب تبسم. صاحت يا هلا بجيتك يا عباس، خويا يراعي الشار يا الجاسب النوماس. خويا عندك بالدرع معلم وبالطاياس، وشوف انك بجيتك هاي مهتم. قال لها وعليها زرق عينه، نريد السفر يختم من المدينة. يا خويا اهل العراق مكاتبين وليهم بالسفر هاليوم عزم. لما سمعت ذلك زينب العقيلة قالت أخي أبو الفضل اجلس لكي أتحدث إليك. من الذي يكون كافلنا وحامينا في هذا المسير؟ تقل اخويا اقعد يا ضوى عيوني ودليلي، اقعد يا ابو فاضل احكي لي. يا خويا انا ياهم نطلع وياكم شفيلي، يبار محمل وبي يتوزم. والله دقيد على صدره وصاح يا اختي قوم بشيمتي وطلعي ببختي. انا خيك لفديلك رقبتي من يدناك وبجف المحتم. ايام مضت على زينب العقيلة عليها السلام حتى وصلت الى كربلاء، واذا بها تجد نفسها بلا محام وبلا كفيل. لما خرجوا يوم 11 من المحرم واذا بها ليس هناك احد يركبها على الناقة. تذكرت ذلك اليوم الذي خرجت فيه من المدينة معززة مكرمة الى جانب اخوتها. والله صاحت يا عباس يا عباس، خويا ما انت اللي جبتني، خويا جبتني وبيدك يا خويا ركبتني. والله يا ابن والدي هذا المحامل قوم ردني اهل ارض المدينة وطن جدي. يا خويا مهم ناس بالغربة تردني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. قال إمامنا وسيدنا ومقتدانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام في وصف الأئمة المعصومين: هم عيش العلم وموت الجهل، أشخاصهم في السماء معروفة وفي الأرض مجهولة.
هذه الليلة ذكرى استشهاد الإمام التاسع من الأئمة المعصومين عليهم أفضل الصلاة والسلام، وهو الإمام محمد الجواد صلوات الله وسلامه عليه. هذا الإمام الذي أقبلت إليه الإمامة واستلم الإمامة من أبيه علي بن موسى الرضا عليه السلام وهو ابن 7 سنين، فكان أصغر الأئمة سنا تقريبا من بعد الإمام الحجة عجل الله تعالى فرجه الشريف الذي استلم الإمامة وهو بذلك السن المبكر. ولذلك كان هناك استفهامات واعتراضات حول إمامة الإمام محمد الجواد عليه السلام، سواء في ذلك العصر في ذلك الزمن وحتى يومنا هذا. نجد هناك من المنتقدين والمعترضين أن الشيعة يؤمنون بإمام لهم وهو ابن 7 سنوات أو ابن 9 سنوات. فلما نأتي إلى القرآن الكريم وإلى سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أولا نحن نعتقد مدرسة أهل البيت بأن الإمامة هي على حد سواء وفي خط متوازي مع النبوة، كما أن الله سبحانه وتعالى يختار الأنبياء ويصطفيهم من بين البشرية، ولا يختلف عند الله سبحانه وتعالى أن يكون هذا النبي صبيا أو رضيعا أو شيخا كبير، لأن المهم هو أن يكون هذا الإنسان الذي يصطفيه الله عز وجل لأن يكون نبيا عنه ومرسلا لهذه الأمة، أن يكون قد ابتلاه الله عز وجل وامتحن قلبه بالإيمان وأنه أفضل الناس في ذلك العصر، ولذلك يختاره الله بأن يكون نبيا على الأمة. فجعل من الأنبياء ممن جاءت إليهم النبوة وهو في المهد صغيرا، كما عيسى عليه السلام أنه كان نبي وهو في المهد، كان يتحدث مع الناس وعمره 3 أيام وهو في حجر أمه. وكذلك رأينا وآتيناه الحكم صبيا كموسى عليه السلام، أن الحكم والقيادة والنبوة جاءت إلى موسى عليه السلام في سن المبكر وآتيناه الحكم صبيا. أو بالنسبة إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولما بلغ أشده مثلا، أو في 40 من عامه مثلا، ولما بلغ 40 سنة أيضا في 40 سنة من بعد أن يأتي سن الرشد يكون نبيا. فهناك اختلاف، فالله سبحانه وتعالى لا ينظر إلى الصغر وإلى الكبر أو الشيخوخة، لا إلى أن هذا الإنسان غني أو فقير. البعض ينظر إلى أن الأنبياء لا بد أن يكونوا أغنياء حتى تكون عندهم أموال حتى ينفقونها على الفقراء والمساكين. فلذلك نجد أن الله عز وجل جعل شواهد في القرآن الكريم أن هناك من الأنبياء كانوا أطفال، يعني طفل صغير كعيسى، أو كموسى عليه السلام كان صبي، أو كالنبي صلى الله عليه، والأمثلة كثيرة مع بقية الأنبياء عليهم السلام. فبالنسبة إلى الإمامة، بما أننا نعتقد نحن مدرسة أهل البيت أن الإمامة أعلى وأرقى وأعلى مستوى من النبوة حتى من الأنبياء أولي العزم، باعتبار أن الآية الكريمة التي خاطب الله عز وجل بها إبراهيم الخليل وجعلناك للناس إماما، هذا تبين أنه من بعد النبوة، وأن إبراهيم كان من الأنبياء أولي العزم، أن الله سبحانه وتعالى جعله للناس إماما، أن مرتبة الإمامة أعلى من مرتبة النبوة. فالأئمة صلوات الله وسلامه عليهم كما نعتقد نحن مدرسة أهل البيت أن مرتبة الإمامة هي أسمى من مرتبة النبوة حتى من الأنبياء أولي العزم إلا النبي صلى الله عليه وآله وسلم، باعتباره أيضا شرف بالخاتمية أنه خاتم الأنبياء والمرسلين وأنه أشرف الناس أجمعين، فلذلك هو سيدهم وهو جدهم. فنجد أن النبي الفرق بين النبوة والإمامة أن النبوة أن الله يوحي إليهم من ناحية الملك جبرائيل، وأن الأئمة المعصومين يأتي إليهم الأمر بالإلهام.
نجد أنه ليس هناك فوارق بين النبوة والإمامة، فتجد أن هناك من الأئمة من جاء وكان سنه فوق مثلا سن الرشد، والبعض مثل النبي مثل الإمام الجواد عليه السلام أقبلت إليه الإمامة وهو في سن 7 من عمره، أو مثل الإمام الحجة عجل الله تعالى فرجه الشريف كان في سن 4 من عمره. ولذلك نجد أن من بعض أصحاب الإمام الرضا عليه السلام في خراسان حينما سألوا الإمام علي بن موسى الرضا صلوات الله وسلامه عليه يا ابن رسول الله من يكون الإمام من بعدك؟ فالتفت إلى ولده أبو جعفر وكان آنذاك في عمر 4 من عمره، قال إن الإمام من بعدي هو ولدي أبو جعفر. فكأن السائل استصغر سن الإمام أنه عمره 4 سنوات، وبما أن الإمام الرضا أيضا كان كبير في السن، يعني الإمام الجواد جاء إليه وكان الإمام كبيرا في السن، فكأنه استصغر سن الإمام وكأنه شكك في الأمر كيف يكون هذا هو الإمام من بعد الرضا عليه السلام. فقرأ عليه الإمام الرضا هذه الآية: أولم تقرأ قول الله عز وجل وآتيناه الحكم صبيا. إذن ما دام الأنبياء يأتي الحكم إليهم والنبوة وهم صغار، كذلك بالنسبة إلى الإمامة. نجد أيضا من الأمور التي تدل على إمامة الإمام وقبول العلماء وخصوصا من بني هاشم مثل علي بن جعفر، هذا أحد أبناء الإمام جعفر الصادق عليه السلام، تتلمذ على يد أبيه جعفر الصادق ويسمى بعلي بن جعفر، وكان شيخ كبير وكان من علماء أهل البيت عليهم السلام، من علماء محمد. وكذلك نجد أنه درس عند الإمام موسى الكاظم عليه السلام، تتلمذ على يد الإمام علي بن موسى الرضا، 3 من الأئمة المعصومين تتلمذ على أيديهم. عاصر الإمام محمد الجواد بعد استشهاد الإمام الرضا صلوات الله وسلامه عليه، وقد نصبوا العزاء لمأتم الإمام الرضا، كان يدخلون المعزين لكي يعزون بني هاشم باستشهاد الرضا، فكان الذي يستقبل المعزين هو علي بن جعفر باعتبار هو أكبرهم سنا وهو عمهم وشيخهم. فلما دخل الإمام محمد الجواد وكان في ذلك الوقت ابن 7 سنوات لما جاءت إليه الإمامة، يعني 7 سنوات، طفل صغير كان في ذلك العهد، وكان علي بن جعفر شيخ كبير طاعن في السن جالس على كرسي وبين يديه غلمان يخدمونه. لما نظر إلى محمد الجواد دخل إلى المجلس، قام من مجلسه، قام من كرسيه وهرول إلى الإمام محمد الجواد، قبله في رأسه، أخذ يده وقبلها، فقال له رحمك الله يا عم اجلس في محلك. قال يا ابن رسول الله كيف أجلس وأنت تبقى واقفا؟ فأمره بالجلوس. جاء بعض أصحاب علي بن جعفر انتقدوه ووبخوه لأنه فعل هذا الفعل مع طفل صغير عمره 7 سنوات وهو شيخ من شيوخ بني هاشم. ماذا أجابهم هذا الرجل؟ هذا عالم من علماء بني هاشم. قال إن الله عز وجل حينما أجل هذا الطفل الصغير ولم يوقر هذه الشيبة وقبض على شيبته وجعل الإمامة فيه، فأنا خادم ومطيع له وأنا عبد له، يعني أكثر من قضية الخدمة والطاعة إلى الإمام محمد الجواد. فهناك أمور كثيرة حصلت في عهد الإمام الجواد خصوصا في قضية سنه المبكر، لأنه القضية غير معتادة كانت عند الشيعة أنه طفل صغير عمره 7 سنوات يكون هو الإمام. فلذلك لما جاءوا إلى الحج كان هناك من العلماء والمفكرين الذين تتلمذوا على يدي الإمام الصادق عليه السلام وموسى بن جعفر والإمام علي بن موسى، يعني هناك جيلين من العلماء الكبار الفطاحل الذين تتلمذوا في مدرسة الإمام جعفر الصادق. هل من الممكن أن يتقبلوا هؤلاء طفل صغير عمره 9 سنوات أو 7 سنوات ويتقبلون بأن يكون هو إمامهم وحجة الله على الأرض، إذا لم يجدوا أن هذا الصبي هو فيه
تلك الصفات التي قال عنها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وأنه يحمل ذلك العلم الذي يستطيع أن يجيب عن كل مسألة. فلذلك كما يقول الكليني والكافي حينما جلس في البيت الحرام أجاب في يوم وليلة على 30,000 مسألة في مختلف العلوم. العدد مو قليل، 30,000 مسألة في يوم وليلة يجيب عليها محمد الجواد وهو ابن 9 سنوات، عدد هائل جدا. فإذا كان عنده هذه الملكة الكبيرة أنه يستطيع أن يتحمل هذه المسؤولية. وإحنا كما نعتقد وأنتم تعلمون ذلك أن الإمام المعصوم حينما يولد هو يولد ويحمل ذلك العلم اللدني من قبل الله عز وجل منذ طفولته، هو يعلم كل شيء. طيب لما نأتي إلى بني العباس والفترة التي قضاها الإمام محمد الجواد عليه السلام في فترة المأمون العباسي والمعتصم العباسي. المأمون العباسي هو الذي قتل الإمام الرضا صلوات الله وسلامه عليه في خراسان. وتعرفون قضية الإمام الرضا وكيف أن المأمون كان خائفا من الإمام علي بن موسى الرضا عليه السلام، وما كان يريد أن يفسد عليه الأمر في قضية الخلافة، وأن الشيعة تتجمع في المدينة في دار علي بن موسى الرضا، فأرسل من خلفه إلى خراسان لا حبا بعلي بن موسى الرضا، ولكن لكي يطمئن ولا يخشى من علي بن موسى الرضا عليه السلام بأن يجند الجند ويجمع الأموال ويقوم بثورة من بعد ذلك وينتزع الملك من المأمون ومن دولة بني العباس، فأراد أن يكون بين يديه وتحت عينيه، فلذلك جاء به إلى خراسان. وأصبح الإمام الرضا وليا للعهد، وصارت هناك مشاكل بين بني العباس أنه كيف يكون الرضا عليه السلام هو وليا للعهد، وكانوا يخشون بأن المأمون يموت أو يقتل ويؤول الأمر إلى الرضا صلوات الله وسلامه عليه، ولذلك عجل في قتل الإمام علي بن موسى الرضا عليه السلام. بدأ المخطط العباسي في قضية الإمام الحجة المنتظر عجل الله تعالى فرجه، كما يقول كثير من المحققين أنه بدأت هذه القضية عند بني العباس منذ عهد الإمام الرضا صلوات الله وسلامه عليه. كانوا يترقبون قرب ولادة المخلص، هذا الإمام الذي بشر به النبي صلى الله عليه وآله، هذا المنقذ الذي يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. الإمام الرضا هو الثامن من الأئمة الاثني عشر، بشر النبي صلى الله عليه وآله، واتفق المسلمون أن الأئمة من بعد 12 خليفة كلهم من قريش أو من بني هاشم على مختلف الروايتين. طيب هؤلاء يعرفون أن الرسول هو الصادق والأمين، أن الرسول لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. هذا مو إنسان منجم مثلا ويقول شيء مثل هؤلاء الذين ينجمون بالفلك ويأتون ويقولون بأخبار قد تكون صادقة وقد تكون كاذبة، ومع ذلك أيضا يقومون ويبدأون يخافون على ملكهم. الآن الكثير من يمشي على هذه التنبؤات وعلى المنجمين مثلا، ويبقى دائما يفكر فيما يقوله ويأخذ الحذر. فكيف إذا كان الكلام هو من رسول الله صلى الله عليه وآله أنه 12 إمام، 12 يكون هو المنقذ وهو المخلص وهو الذي يقيم حدود الله على الأرض. طيب الإمام الرضا هو الثامن الذي من بعده يكون التاسع، إذا ما بقيت إلا سنوات قليلة ويخرج هذا المخلص، يخرج هذا المنقذ، فعلينا أن نترقب ولادته كما حصل في أيام فرعون لموسى عليه السلام حينما تنبأوا له بأن هناك سوف يولد رجل ويكون خلاص حكومتك يا فرعون على يديه، فبدأ يقتل الأمهات ويبقر بطونهن ويمنع النساء بأن تحمل إلى غير ذلك. فبعض المحققين من العلماء قال أنهم ضيقوا على الأئمة المعصومين حتى في تعدد الزوجات، أن الإمام ما يستطيع أن يعدد وأن يتزوج أكثر من امرأة حتى لا يكون عنده ذرية أكثر كما كان عند الإمام موسى بن جعفر أو من قبل الإمام موسى بن جعفر. أنتم لاحظوا الآن الأئمة لو تقرأ سيرة الأئمة من بعد موسى بن جعفر عليه السلام، الإمام الرضا وما دون الإمام الرضا إلى الحسن العسكري ما عندهم ذرية، يعني ذريتهم قليلة جدا.
النساء أيضا قليلة جدا الذين تزوجوا بها الأئمة المعصومين عليهم السلام. ليش؟ محاصرين من قبل بني العباس ومن الحكام في هذه القضيتين، قضية الزواج المتعدد وقضية الإنجاب. لماذا؟ حتى لا يولد هذا المهدي الذي هو سوف يبيد هذه الدولة ويزيل هذه الدولة التي كان يخشون من زوالها. الإمام الرضا ولد له الجواد وهو على كبر من سنه، طفل صغير، ما كانوا يظنون أن الإمام يكون بهذا السن المبكر، أصبح الإمام الجواد. طيب كيف يتداركون الأمر؟ أرسل المأمون العباسي وراء الإمام الجواد عليه السلام إلى بغداد حينما رجع إلى بغداد. ما الذي فعل به؟ طبعا صارت هناك حوادث، مثلا هذه القضية التي التقى فيها الإمام الجواد عليه السلام بالمأمون العباسي وهو خارج إلى الصيد، وأراد أن يختبر الإمام الجواد هل هو ابن الرضا، حينما أرسل ذلك البازي وجاء بسمكة في منقاره وسأل محمد الجواد قال إذا كنت أنت ابن الرضا حقا فأخبرني ما الذي أخفيه في يدي. فقال له إن الله خلق البوازي لكي يصطاد بها الملوك ويرسلوها وتأتي بأسماك صغيرة ليختبروا بها أبناء الأنبياء وسلالة الأنبياء. فنزل من ظهر جواده قبل الإمام الجواد وقال إنك ابن الرضا حقا. كان عمره 9 سنوات الإمام الجواد عليه السلام. جاء به إلى بغداد، عرفه إلى العباسيين. طبعا ارتعد العباسيين في تلك المرحلة لأنهم كانوا يخشون من الرضا حينما كان في خراسان وأعطاه ولاية العهد. الآن المأمون ماذا يريد أن يصنع؟ ماذا يعطي إلى الجواد ويقرب بني هاشم مرة أخرى إلى السلطة وإلى الحكم؟ فطلب من محمد الجواد بأن يزوجه من ابنته أم الفضل، لا حبا بالإمام الجواد أيضا، ولكن أراد أن يكون هناك عينا قريبة من محمد الجواد عليه السلام، بحيث هذه العين تعرف من محمد الجواد إذا تزوج بامرأة أخرى، إذا أنجب من امرأة أخرى، تعرف كل صغيرة وكبيرة عما يقوم به محمد الجواد. المرأة تكون أقرب من الخادم وأقرب من الخادمة التي تكون في منزل الإمام، فكيف يستطيع أن يكون قريبا جدا إلى محمد الجواد؟ والقضية الأهم هي ترقبهم للمولود الذي يأتي من محمد الجواد، لأنه سوف يكون هذا العاشر من الأئمة المعصومين. قلت لكم يترقبون ولادة المنقذ فخايفين على سلطتهم. فأصبحت هذه المرأة أم الفضل عند الإمام الجواد عليه السلام. أولا لا تنجب له الأبناء، وهي ما أنجبت له الأبناء. الأمر الآخر أنه كانت على غيرة شديدة، ما تقبل الإمام محمد الجواد بأن يتزوج عليها وهي ما تنجب الأبناء، بحيث كلما أراد أن يتزوج تأتي وتشتكي أمرها إلى المأمون، والمأمون هو الخليفة، فكان يوبخ محمد الجواد عليه السلام حتى تزوج سرا بإحدى الإماء التي كانت عند الإمام محمد الجواد. أم الإمام علي الهادي عليه السلام هي أمه من إماء الإمام محمد الجواد عليه السلام، تزوجها سرا لأن هذه كانت توصل الأخبار إلى المأمون العباسي وإلى بني العباس. بقيت إلى فترة بعد ذلك حتى ولد علي الهادي عليه السلام، خرج الأمر، بعد ذلك ما يستطيعون أن يفعلوا شيء. فبقيت هذه المرأة دائما تشتكي حالها إلى أبيها المأمون العباسي. صارت هناك أحداث كثيرة. هذا يحيى ابن الأكثم دائما يحاول أن يتربص بالإمام. سامعين لعله في السنوات الماضية حينما نتحدث عن معرفة الإمام وعلم الإمام صلوات الله وسلامه عليه، حينما استصغروا سن الإمام محمد الجواد، أن هذا طفل صغير صبي لا يفقه شيء من الدين ولا يعرف شيء من أمور الدنيا. فقال لهم المأمون إن هؤلاء زقوا في العلم زقا، هؤلاء أبناء علي بن أبي طالب الذي فتح له رسول الله 1000 باب من العلم، يفتح من كل باب 1000 باب. قالوا نختبر محمد الجواد. وإجى هذا يحيى بن الأكثم بالقصة المشهورة حينما سأله هذه المسألة أمام كل حاشية المأمون العباسي والجلاوزة والوزراء وغير ذلك. قال ما حكم
حاج قتل صيدا في البيت الحرام. سؤال، لكن تجد أن الإمام محمد الجواد أخرج لهذا السؤال أكثر من 20 تفريعة، أنه هل قتله في ليل أم في نهار، كان متعمدا للقتل أو غير متعمد، مبتدئا للقتل أو غير مبتدئ، كان حاجا هذا الحج الواجب أو الحج المستحب، كان هذا القاتل المقتول هو من الذوات السائلة الدماء أو غير ذلك. وبدأ الإمام يفرع له هذه التفريعات، فتحير يحيى بن الأكثم مع أنه قاضي القضاة وهو أفقه الفقهاء في عصر المأمون العباسي، وما استطاع أن يجيب الإمام، فألجمه الإمام بتلك الأجوبة وأجاب عن كل تفريعة قالها الإمام محمد الجواد عليه السلام. بعد ذلك سأله بمسألة أخرى، وأيضا تحير يحيى بن الأكثم في إجابته للإمام. فهؤلاء الذين كانوا في ذلك العصر وإلى يومنا هذا حينما يشككون بالأئمة المعصومين عليهم السلام، إما على صغر سنهم كما يطبلون على قضية الإمام المنتظر صلوات الله وسلامه عليه ذول الوهابية والسلفية وأنه صغير في السن، والحسن العسكري ما كان عنده إلا ابن عمره 2 أو 4 سنوات، فكيف يولد ويكون إمام ويختفي ويلبد بالسرداب ونايم، وهذا الكلام الذي أنتم تسمعونه من التلفاز بالفضائيات أو الانترنت. لكن في الواقع احنا لما نرجع إلى القرآن الكريم نجد هناك الأمثلة التي ضربها الله عز وجل بالنسبة إلى الأنبياء، وبعضهم لم يكن من الأنبياء أولي العزم كعزير مثلا، هذا مو من أولي العزم، مع أنه حصلت له أمور حينما أماته الله عز وجل، وبعد ذلك أفاق من بعد 100 سنة من موته، مثل أهل الكهف وغير ذلك، هناك حصلت إليهم هذه الحوادث وهم ليسوا من أولي العزم. فأهل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام أجل وأفضل بمراتب من الأنبياء سواء للعزم أو من غيرهم، فليس بعيدا على الله أن يجعل الإمامة عند طفل صغير أو ابن 4 سنوات أو صبي أو كهل كبير. القضية الثانية قالوا بأن قضية الإمامة أصبحت وراثة عند بني هاشم، كيف الآن الملكية، بحيث أن الابن هو الذي يرث أباه. نجد أن البعض حينما دخل على علي بن جعفر أو أحد أبناء الإمام موسى بن جعفر أخو الإمام الرضا صلوات الله وسلامه عليه، ووجدوا الناس يعزونه أيضا، والبعض كان يسلم عليه بالإمامة. فهنا التفت بعض أصحاب الإمام الرضا عليه السلام قالوا سمعنا عن أهل البيت أن الإمامة لا تجتمع بين أخوين إلا عند الحسن والحسين، فهذا من المستحيل أن تكون الإمامة عند هذا الرجل، لأنهم سمعوا هذه الأحاديث عن رسول الله أن الإمامة لا تكون عند أخوين إلا في الحسن والحسين. فيخرج الإمام محمد الجواد عليه السلام ويبين لهم أنه هو الإمام وهو حجة الله. وبين الإمام أيضا بأنه القضية ليست قضية وراثية كما يقول البعض أنها وراثة من الأب إلى الابن، مثل ما الآن كانت موجودة عند بني العباس وعند بني أمية، والآن كما هو موجود عند الملوك. فحاولوا أن يعترضوا على أهل البيت حتى لا تنجذب الناس إلى أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم من صغر السن، من قضية العلوم التي كانوا يحملونها، من علم الغيب، من العصمة، من الكرامات والمعجزات التي كانت تكون على أيديهم عليهم أفضل الصلاة والسلام إلى غير ذلك من الأمور. ولكن تجد الآن أنت لو تلاحظ التشيع كيف يستمر ببركة أهل البيت وببركة منبر الحسين عليه السلام في مختلف البلدان، في البلاد الغربية وحتى في البلاد الإسلامية كالمغرب العربي وغيره. فإذا الإمام محمد الجواد عليه أفضل الصلاة والسلام عاش هذه الفترة القصيرة لأنه هو إمام الشباب. بعض الروايات تقول أنه استشهد عليه السلام وعمره 27 سنة، يعني ما زال في ريعان شبابه صلوات الله وسلامه عليه. عاش تلك المدة مع المأمون العباسي، حاول المأمون العباسي قتله مرارا ولكن أدركه الله عز وجل بالموت وهلك. جاء من بعد ذلك المعتصم العباسي.
طبعا هو طلب الإمام الجواد من المأمون بأن يعود إلى المدينة، ورجع إلى المدينة بالفعل وفتح بيته، وكان يدرس الناس ويخطب في المسجد، في مسجد النبي صلى الله عليه وآله، لما كان دور المعتصم العباسي، وهذا كان حاقدا ومبغضا على الإمام الرضا عليه السلام وعلى ولده محمد الجواد. والجواسيس والمنافقين الذين كانوا إلى جانبه ومن حاشيته كانوا دائما يتكلمون معه بأن الجواد قد فتح بيته إلى شيعته، وأنه دائما يخطب فيهم وغير ذلك. جاء به مرة أخرى إلى بغداد وضيق على الإمام محمد الجواد، أيضا حاول ل3 مرات بأن يقتل الإمام وأن يدس إليه السم، ولكن تجد أن الإمام صلوات الله وسلامه عليه بحفظ من الله عز وجل أن يبقى على قيد الحياة. حاول يحيى بن الأكثم لأنه أيضا كان باقي في أيام المعتصم بأن يبين أن الإمام الجواد عليه السلام وهو إمام الشيعة وإمام هذا المذهب بأنه مبغض للخلفاء ال3 الذين كانوا من بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وأنه لا يرى بأن الخلافة كانت إليهم، أنها خلافة شرعية وصحيحة، بحيث أنه في مجلس من المجالس وكان المعتصم أو المأمون جالسا في ذلك المجلس، يعني هذه الحادثة كانت في أيام المأمون أو في أيام المعتصم، أكو فرق، الحاشية حضور، العلماء حضور. فسأل يحيى بن الأكثم قال له: يا ابن رسول الله، ما تقول في الحديث الذي روي عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه ما تباطأ عني الوحي حتى ظننته أنه نزل في بيت آل الخطاب، يعني بيت عمر بن الخطاب. لاحظ القضية استفزازية بالنسبة إلى الإمام محمد الجواد أمام هذه الحاشية الكبيرة، الوزراء، النواب، المستشارين، والخليفة أيضا حاضر، ولي العهد وغير ذلك. كيف يجيبهم الإمام صلوات الله وسلامه عليه؟ يبين حقية أهل البيت، ما يتقبلون هؤلاء ويأخذونها ضده. فقال: إني لست بمنكر لفضل عمر بن الخطاب، يعني قضية تقية، أنه قال: أنا لست منكر لفضل عمر بن الخطاب، ولكن هذا يشكك في نبوة النبي صلى الله عليه وآله وعصمته، أنه كيف النبي يشك في مصداقية الأمين جبرائيل بأنه إذا تباطأ عنه يذهب إلى آل أبي الخطاب، وأعطى أدلة كثيرة. بعد ذلك يقول له: ما تقول في الحديث الذي روي أن أبا بكر وعمر سيدا كهول أو سيدا شيوخ أهل الجنة؟ فقال: إن هذا الحديث أيضا غير صحيح، وأنا أيضا لا أشك في فضل عمر وأبي بكر، ولكن هذا الحديث زوره بني أمية، حيث رسول الله قال: إن الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، فانتزعوا هذه الصفة من الحسن والحسين وجعلوها إلى عمر وأبي بكر، إذ لا شيوخ هناك في الجنة، الكل سوف يعودون شبان. وبدأ يعطي روايات طبعا كثيرة، أكثر من 30 حديث ذكره يحيى بن الأكثم إلى الإمام محمد الجواد، كلها تبين الغلو في عمر وفي أبو بكر. أنا كنت محضرها في ورقة أنه نقرأ قسم منها، لكن للأسف نسيتها في البيت. وحقيقة هذه الروايات موجودة في صحاح المسلمين كافة، يذكرونها أنه في فضل عمر وفي فضل أبو بكر. مثلا عن رسول الله أيضا يقول له يحيى بن الأكثم أنه يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما سلك عمرا طريقا إلا وسلك الشيطان طريقا آخر. طيب هذا حديث، هذا لو كان الحديث عن للرسول صلى الله عليه وآله وسلم قبلنا. فيقول له النبي، يقول له الإمام محمد الجواد أيضا هذا الحديث غير صحيح، لأنه إذا كان كذلك فإما أن يكون عمر شيطانا أكثر من الشيطان، بحيث أن الشيطانين لا يجتمعان في مكان واحد، وأنه الشيطان يأخذ طريق وهذا يأخذ طريق. هذا حديث على النبي، هذا موضوع على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أو أنه عمر بن الخطاب يكون ضياء لأهل الجنة، أن الضياء في الجنة يكون هو عمر
ابن الخطاب، ويرده أيضا الإمام محمد الجواد يقول له: أين ذهب النبيون والمرسلون والأنبياء والملائكة العظام؟ كل أولئك ليس لهم نور يستضاء بهم أهل الجنة إلا نور عمر بن الخطاب. هذه أحاديث موضوعة، فكان يحيى بن الأكثم يسأل محمد الجواد عليه السلام بها ويرده الإمام صلوات الله وسلامه عليه. هذا غلو كان عندهم بالنسبة إلى الخلفاء أكثر مما يقولون عنا بأننا نغالي في أهل البيت صلوات الله وسلامه عليه. فعاش هذه المحنة لوحده غريبا فريد في بغداد، والشيعة قلة الذين كانوا هناك، إلا الذين كانوا مع الإمام موسى بن جعفر عليه السلام صلوات الله وسلامه عليه. هذه القلة القليلة التي كانت في بغداد، ولا الحكم السائد والمذهب السائد هو لبني العباس، ومذهب أهل البيت ما كان إلا القلة القليلة، ما كانوا يستطيعون أن يفعلوا شيئا. ولذلك تجد أنه في المرة الأخيرة التي أراد أن يقتل بها الإمام محمد الجواد عليه السلام أرسل إلى أم الفضل. إحنا 2 عندنا من نساء الأئمة ممن قتلوا الأئمة المعصومين. جعد زوجة الإمام الحسن المجتبى عليه السلام دست إليه السم وقتلت الإمام. وهذه المرأة الملعونة أم الفضل بنت المأمون هي التي دست إلى الإمام السم، ونقعت ذلك العنب في ماء ووضعت فيه ذلك السم في يوم وليلة وقدمته إلى الإمام محمد الجواد عليه أفضل الصلاة والسلام. أكل منه الإمام، أحس بحرارة السم في أحشائه. طبعا السم الذي يأتون به سم قاتل، يعني ما يطول الإمام لأيام وليالي، لا، وإنما في ليلته نعم يموت الإمام من شدة ذلك السم. ما إن دخل ذلك السم إلى أحشائه فبدأ الإمام يتضور وأخذه العطش، فأبت هذه المرأة أن تأتي إلى الإمام بالماء لكي يشرب، فقال: ويحك قتلتيني ولم تسقيني شيئا من الماء. فدعا عليها الإمام الجواد عليه السلام بأن يبتليها بمرض لا شفاء منه، وبالفعل الله عز وجل ابتلاها بناسورة خرجت في مكان بحيث أنها بدأت تكشف عورتها. بقيت أشهر من بعد ذلك، صرفت ما لديها من الأموال على أن تشفى ولم تشفى، وهلكت وماتت أم الفضل. فيبقى الإمام محمد الجواد في الدار بعد أن أغلقت عليه الباب وهو مسموم وما يستطيع حتى أن يتحرك من فراشه. بقي الإمام يجول في الدار طولا وعرضا. أراد أن يخرج من الدار فما استطاع من ضعف بدنه ومن شدة السم الذي أصاب الإمام، فصعد إلى سطح الدار وبقي هناك الإمام سلام الله عليه مستغيثا بالله عز وجل. من باب المعجزة ومن باب الله عز وجل أنه جاء بولده علي الهادي. كل إمام معصوم لا بد وأن يحضره ولده عند احتضاره. يأتي إليه الإمام الهادي عليه السلام، يحضر عند أبيه الإمام محمد الجواد ساعة الاحتضار. وكان الإمام الجواد على سطح الدار تصهره حرارة الشمس، إلى أن قضى نحبه غريبا مظلوما شهيدا مسموما. وبقي 3 أيام ما كان يعلم به أحد من شيعته ومن محبيه. لما رأوا أن الإمام لم يخرج من داره ل3 أيام دخلوا على دار الإمام، صعدوا إلى أعلى السطح وإذا بهم ينظرون إلى جثمان الإمام سلام الله عليه طريحا على الأرض قد صهرته الشمس ل3 أيام. أرادوا أن ينزلوا فأبى المعتصم
وقال إلا أن ترموا بجثمانه من السطح إلى الأرض. شوف التشابه الموجود بين محمد الجواد وبين كربلاء. هناك أمور كثيرة حصلت من التشابه. ألقي بجسده من السطح إلى الأرض كما ألقي جثمان مسلم بن عقيل من السطح إلى الأرض. بقي الإمام محمد الجواد 3 أيام على سطح الدار تصهره حرارة الشمس. أيضا بقي الحسين عليه السلام 3 أيام تصهره حرارة الشمس. استشهد الإمام محمد الجواد عليه السلام ولم يذق قطرة من الماء واستشهد عطشانا. كذلك الحسين عليه السلام في كربلاء أيضا كان يصيح وينادي: وحق جدي رسول الله إني عطشان، وحق أمي فاطمة الزهراء إني عطشان، وحق أبي أمير المؤمنين إني عطشان. الله أكبر. ليس هناك تشابه بذلك الحد، لا يوم كيومك أبا عبد الله. ولذلك لما يسقط الحسين عليه السلام يأتي الجواد يلطخ ناصيته بدماء الحسين، يريد أن يخبر النساء بأن الحسين قد صرع، بأن الحسين قد قتل. ويأتي الجواد بذلك الصهيل والنداء إلى المخيم وهو يقول: الظليمة الظليمة من أمة قتلت ابن بنت نبيها. الله أكبر. خرجنا النساء: زينب، أم كلثوم، سكينة، فلانة، وإذا بهن ينظرن إلى الجواد. نعم مخزية والسرج عليه ملوية. بكت سكنة ونادت بالمذلة: يا عم المهر حط بالقلب علة. واللي طلعت زينب وتصرخ تقل: يا مهر حسين، قل حسين وين خر. يا مهر حسين قل عن ولي بعد في خايب بي شفي. ويا كم صواب قلب قلب خي. اخويا انا من سمعت المهر يصهيل يصهيل، طلعت لو عبالي بالماي مجبل. يا خويا لن المهور يسهل ويعول. الله أكبر. لما نظرنا النسوة إلى جواد الحسين ماذا فعلنا؟ زينب عليها السلام توجهت إلى التل، ما تعرف ماذا تصنع، إلى أين تتوجه زينب عليها السلام. أخويا حسين طولت النوم، أخويا طولت النوم. يا أخويا شلون أجيلك والطرق ملزومة. يا أخويا نجيتك فاجد الراي ومن الرعب تتراجف عضاي. يا خويا أنا جيت وعلي عداي توما يقولون هاي أم الخدر هاي والله هاي اختل ذبيح الماء يا شراب ماي. يا خويا شتقول يا ابن امي ويا رجواي يا رجواي انا جيت وما جبت الحرم وياي. يا خويا انا ادوهنت من هجمة عداي. وصلت زينب عليها السلام إلى جسد المولى أبو عبد الله تقول أنا
تقربت ليه لقيت الولد متوسد يدي أنا لقيت 1900 جرح بيه والله بيه نحرت ياه أشد وياه خليه والله قالها يا خويا كالجرح اللي بجسمي تركيه بس جرح واحد يا خويا عينك عليه يا خويا جرح قلبي يا خويا زين شدي خويا قل لي يا خويا اشكم جرح بيك والله بيك يا ابو علي عدهن لخيتك خل تداويك بلجان يا خويا يهودن عليك والعافية من الله ترد ليك يا خويا بحليب امي عليك بالله بطل الون ورفس رجليك يا خويا بطل الون ورفس رجليك انعم جوابا يا حسين اما ترى شمر الخنا بالصوت كسر أضلعي لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم نسألك اللهم وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وآله الأطهار يا الله اللهم فرج عنا فرجا قريبا عاجلا كلمح البصر وهو أقرب يا أرحم الراحمين ربنا لا تخرجنا من هذه الدنيا حتى ترضى عنا وفقنا لمراضيك وجنبنا معاصيك وارزقنا حسن العاقبة اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات اللهم شافينا وعافينا وشافي مرضى المؤمنين والمؤمنات اللهم عجل بظهور ولي أمرنا الحجة بن الحسن اجعلنا من أنصاره ومن أتباعه ومن المستشهدين بين يديه الحاضرين والمؤسسين والسامعين لهذا المأتم المبارك تقبل اللهم أعمالنا وأعمالكم جميعا إلى أمواتنا وأمواتكم وأموات المؤمنين والمؤمنات وبالخصوص شهداء الإسلام وخدمة أهل البيت رحم الله من قرأ سورة الفاتحة تسبقها الصلاة على محمد وآل محمد